المعقوده بالانجليزية كيفاه؟ Sir yes معقودين. راك تمسخر بيا؟ كيف انا نقري فيكم من نيتي وانت قاعد تقبل تقولي معقودينغو؟ No sir، ما يقولوا لهاش كيما هكاك. ورينا شطارتك كيف يقولوا لها. وانا وين على بالي، خطره واحد قال لي hi قلت له قادر روحك ما تمسخر بينا، كيفاه hi هذه؟ تقول لي شبونانيه. بصح sir هذه المعقوده فيها الفرماج بالداخل parce que تتبدل اللهجة تاعها. هذاك شعر ولا حشيش البحر؟ حشيش بحر، انت اش دخلك؟ قاعدين غير تنمروا على الناس بوجهك كيما الدخلة تاع ال lycée. معقودة بالانجليزية كيفاه؟ مرمده في الفرينة ولا في البيض؟ مرمده في البيض. ايه استاذ يقولوا لها بودينغ. نوض خرج عليا دوك نضربك بصبوره. نوض. صح sir راني خارج. صح بغيت نسقسيك حاجة. سقسي وخرج على هواك. معقودة مقلية بالبيض كيف يقولوا لها؟ معقودة مقلية بالبيض. ما فهمتكش. حبه وشوية sir قرقوطيه. ايه صح قول لي كيما هكا يقولوا لها معقو بيضيشن. صعيبة شوية. خرج عليا خرج خرج اخسر. وديني خارج راني خارج. ديروا التشويش بزاف على بها ما جاوبوش مليح. شيء. بنتي معقودة كيف يقولوا لها بالاسبانيه؟ معقو توريس.